السلام عليكم اخوة، بخير. فيديو جديد ان شاء الله وسوق جديد ان شاء الله. هاد المرة مدينة تمارة، واحد السوق كبير مزيون فيه السلعة تبارك الله، داكشي فيه الخير تبارك الله. فيه واحد الظاهرة كاينة ملاحظة في ديك السوق، منظم بزاف، جاي في وسط الديور، منظم، السلعة نقية، ما كاينش ديك الغبرة وما كاينش ديك هذاك. الأثمنة ما نقدش نحكم على الأثمنة لأن كل منطقة والأثمنة ديالها. هي بالإشارة بغيت نشير واحد الظاهرة، واحد الملاحظة، كاين واحد الدراري ولاو كيلونسيو واحد الفيديوهات، الله يسمح لهم، الله يسمح لهم. الهوتة أثمنة خيالية، لقيت كدا بثمن كدا، لقيت هادي بثمن فلان فلاني. والله الخوت ما كاين لا هوتة ولا حتى شي حاجة، راه في ظل الظروف اللي كنعيشوها حاليا والله ما كاين شي هوتة، والله ما بقات الهوتة وما بقاتش الغفلة. وفي ظل هاد الانترنت والعولمة والله ما بقات شي غفلة، كلشي عارف الأثمنة. إلا باع لك شي واحد شي حاجة بشي ثمن راه بالخاطر وراه بغا يبيعها لك، راه يعني ماشي ما عارفش ولا القيمة ديالها ولا صافي، راه بغا يبيع لك ولا بغا يتفك ولا محتاج الفلوس ولا محتاج شي حاجة، فهمتيني؟ يعني كما قلت لكم، وملي كتعيط له كيقول لك السلعة فلان فلانية موجودة بالثمن فلان فلاني، ملي كتعيط له في التليفون تيقول لك تباعت. وايلي والسيد يوميا كيبيع السلعة، يعني ما يمكنش يوميا كيبيع السلعة، يا راه هادشي غريب، يعني راه خصو يولي من les milliardaires. هذه واحد الملاحظة بين قوسين، يعني بغيت نشير لها، يعني ما تعاودوش تسيقوا هاد الفيديوهات، شوفوا الأثمنة، أثمنة كاينة، كل واحد كيضرب على حساب الثمن ديالو، وكل واحد كيشوف اللي هيسلكو، فهمتيني، ويشوف الثمن باش يشري. سلكك الثمن شري، ما سلكك شيء. والنقا راه بالثمن، الا بغيتيو شي حاجة نقية ولا بغيتيو شي حاجة مزيانة راه ضروري الثمن يكون راه غالي، الثمن حاجة qualité راه بالثمن. يلا الإخوة نخليكم تستمتعوا بالفيديو إن شاء الله، وما تنساوش تقولوا لنا الملاحظات ديالكم كي جاوكم الأثمنة. يلا فرجة ممتعة. لا راه خصني 200 درهم. شحال ال trottinette خدامة la charge مزيان. كاين عندي ناخذ من عندك اخويا. السلعة كاينة بزاف، كتبقى نبغي نسول في الأثمنة، أثمنة مناسبة اللي كيقلب على شي حاجة راه يتشطر على راسو، فهمتيني؟ ما اختصار وصافي، ما أمكن وصافي. بانينيات خدامين؟ حنا شاريين الصراحة. ياك شحال دايرين هاد؟ هاد طوريس هاديك. 150 100. كما قلت لك السلعة خلاص هي موجودة، يقلب على شي حاجة كيلقاها. matériel الصيادة خلاص كاين، les palmes هما هادو كاينين. هذا اختصاصي خلاص في هادشي ديال الصيادة. واحد. لا لا، في الثانويه. 700 درهم قال لك عاطينو ساعة، بزاف عليه. هذا اختصاصي في البيكالات. خلاص، صراحة الثمن كاين شي شويش على حساب المدينة، شي شويش ال rythme مهزوز فيها، ماشي بحال فاس صراحة. صراحة سوق منظم نقي، جاي في الشنطيات في وسط الديور، مخلين الناس يبيعوا ويشريو على راسهم. تروتينيتات. شحال هاد الخير الحبيب؟ ياك هادي مزيانه هادي ولا بجوج؟ اللي خدامه. خويا، هذه 450، ها 8. 2000 درهم ساعة. صراحة قال لك فيها erreur، خصها تصوب هذيك الدوكاتي. صراحة كاين ما يدار، كاين ما يتشاف، متنوع السلعة بزاف كاع. عندك دابا وتضحك وانا نبيع وشري، تقلق عليا صاحبي، وانا انا قلت لي من الاخر. سرعات شمالية ونستقل بشكل ملحوظ للغاية. اطلبوه الآن على الموقع وعلى. هاد الكرسي شحال احبيب؟ هذا 600 درهم. نخاف عليك، والله ما نخاف عليك. لا لا، مشي في الظلمه ولا مرحبا. صبيطات زويونين عنده هادو بزاف، مخلطين راه ما باينش، لان كاينين بياسات مزيانين. طواليطات، كلشي كيبيع هنا. سبحان الله، كل واحد والاختصاصات ديالو، شحال من واحد مختص بشي حاجه، بيكالات، بشكليتات، كرارس ديال الدراري، كل واحد فاش مختص. السلعة برا راها باينة، اللي كيقلب على شي حاجة راه يلقاها. الناس اللي وصلوا لتمارة كنصحهم يجيو يشوفوا هاد السوق هذا، راه فيه بياسات، فيه ما يتشاف، صراحة فيه ما يتشاف. غير ب5 دراهم، اللي بغى اتصالات ب10 دراهم، اللي بغى شي مرة قديمة ديال Orange كاينه 60 و 63. المهم كنحاول نقربكم من الاجواء ديال السوق. 62. دابا شفت الناس حاطين الشكاكر بزاف، دخل القراية، سبرديلات، شكارات، بطاطات. اللي بغى تليفونات ب 2400، اللي بغى ال carte mémoire على حساب الجيجا، اللي بغى les يات ولا الكابليات سامسونج ب 10 دراهم، اللي بغى شي كارطه Orange ولا ايوان ب5. هاد الكراسة شحال الحبيب؟ الجيجا 20 درهم ديال المكالمة غير ب 5 دراهم، اللي بغى اتصالات ب 10 دراهم، اللي بغى شي نمره قديمة ديال Orange كاينه 60 و 63. قلت لكم الثمن كاين نيت، ولكن السلعة نقيقيه ماشي اللي بغى بلاش. اتصالات القديمة Orange ولا انوي ب 5 دراهم، Orange، انوي، 4. السري شحال دايرة؟ المكالمة غير ب 5 دراهم، اللي بغى اتصالات ب 10 دراهم، اللي بغى شي نمره قديمة ديال Orange كاينه 60 و 63، اللي بغى اتصالات ب 10 دراهم، اللي بغى شي نمره قديمة ديال Orange كاينه 60 و 63، كاينه 64 و 65 69، اللي بغى اتصالات قديمة ديال السبعينات كاينه 66 69 68، اللي بغى تليفونات ب 2400، اللي بغى ال carte mémoire على حسب الجيب. نقرب لكم الاجواء ديال المدرسه. الناس راه بدات تشري الادوات المدرسيه، كيستعدوا للدخول المدرسي ان شاء الله. عندها قشاوش ديالها، خصها ناقصه. لا لا، pièce وحده اخرى و transfo. هذه مهرسه، قال لك 150 درهم، بزاف. السلعة لان كيطلب زعما شي شويش. هذا ما درت معنا باش هذه ما تحسبها هذه، لا لا والله لا ما نحسبها، 150 درهم هذيك هذا. صراحة باش كيعجبوك هنا هاد الناس اللي كيجيو برا، كيجيبو غير الماركة صراحة، ما كيجيبوش الزبل. صافي، اديداس، ها New Balance. 16 فرنك ديها ها. تكون عندها بحال هذه. هي دايرة. ديالها كتكون عندها بحال هي هذه. دايرة. شوف شوف شوف، كنقول لك اسمعني. لا ما كيكونوش من موديلات، راه كلهم انا عارف ديال برا هذا. هذا اختصاصي في البيكالات، عندهم بيكالات مزيونين لداخل اللي راه رابطهم بالسلسلة، أو رابط كلشي بالسلسلة باش ما يشفروا حتى شي حاجة. هذا اختصاصي خلاص في البيكالات. هذا عنده واحد الطبيلة. شي علاقة هذه ديالها ولا شي حاجة، علاقة الحوايج هذه ولا شي هاد النحاسة هاد؟ لا لا، هاد طبلة كمالة ديالها كاينة. يلا نديروا لها. هادي ما جاياش معاها. بحال ضرب لها شي رخامة. 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم. لان لاحظك.